بما اننا بنتكلم عن كورونا فاحذر العدوى الصامتة. العدوى الصامتة بتخترق الكمامة أثناء السعال عبر مسافة 3 أقدام. يعني للأسف عندما تكون ترتدي القناع فأنت معرض أيضا لانتقال العدوى. دي أحدث دراسة ويمكن الناس كلها عندها هلع من الدراسة دي يا مفيدة. بصي زي ما انتي قلتي يا سهير، هو الناس عندها هلع وهي عباره عن دراسه. والدراسه دي جت ازاي؟ ان في ولد او عالم يعني عمل محاكاه ما بين ان الكحه وهو لابس الماسك، وهو لو حد مريض كورونا يحصل ايه لو كح وهو لابس الماسك. فلقى ان هو لما بيكح وهو لابس الماسك الرذاذ بيخترق الماسك وبيوصل للي قدامه، حتى ولو كان اللي قدامه بعيد عنه عن 3 متر. انا حقيقي يعني انا اتعقدت خلاص. يعني بصوا، ماسك مش ماسك، كحول مش كحول، دواء مش دواء، يعني ما بقاش عارفه اقول لكم ايه حقيقي. لكن دي من ضمن الدراسات اللي عامله قلق دلوقتي، وناس كتيره بيتكلموا. حل ايه؟ الحل هنفضل ملتزمين ان احنا لابسين الماسك بره البيت. ما عنديش حق يعني، دي دراسه مقلقه، ما تزعلوش مني، يعني مقلقه طبعا. لا، هي الدراسة بتؤكد على فكرة المسافة، إن الكمامة وحدها لا تكفي. الكمامة مهمة جدا، ولكن وطريقة لبسها ونوعها، لكن كمان في يوازيها في الأهمية فكرة المسافة. فخلينا ننتبه لفكرة المسافة طول الوقت. خلينا يعني مضطرين ان احنا نبقى بعاد، مضطرين لده علشان نرجع نقرب وعلشان نضمن سلامتنا وسلامة الآخرين. ومن الحاجات المهمة ان احنا ننبه انت ليها، عارفه يا لأن سهير ايه من المشكله في الثقافات موضوع الجديدة المسافات؟ أو بس تكمله لكلامك، انت عارفه ان انت ليكي حق في موضوع المسافات، بس هي المشكله ان احنا زي ما انا قلت احنا مجتمعنا مش واخد، احنا مش مجتمع المجتمع مش واخد على شكل المسافات. فبالتالي كل الاماكن اللي ممكن ننزل فيها او نتحرك فيها مش متهيئه ان يبقى في مسافات. احنا دلوقتي هو بيقول انها 3 متر، فاحنا بنتكلم في انك لا ابعد كمان متر، خد لك 4 متر بينك وبين الاخر. فين المكان؟ فين المساحه اللي كل واحد فينا هيبقى بعيد عن التاني 4 متر؟ الا اذا يعني عارفه انت اللي هو الاستاد او في نادي. لكن في بنك معنى كده بقى ان البنوك تاخد نفر او نفرين، وحقيقي متعبه عصبيا ونفسيا. يعني ده بس كان تعليق. أكيد هي المسافة دي يعني الدراسات والعلم هو اللي بيحددها، مش إحنا. وأكيد هي طبعا مزعجة للجميع، ولكن في حاجات إحنا مضطرين نتعامل معاها. وربنا خلق الإنسان عنده مرونة علشان يعرف يتكيف مع كل المستجدات، حتى لو كانت صعبة وحتى لو كانت معقدة وحتى لو كانت رديئة. إحنا طول الوقت مضطرين. ربنا مدينا المرونة دي وربنا مدينا الصبر، وإن شاء الله يكون عندنا أقصى درجات المرونة والصبر بإذن الله.